بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الستار العيوب. بسم الله الحنان المنان. بسم الله المستعان الغفور. بسم الله آدم سفي الله. بسم الله رب العالمين. بسم الله نوح نجي الله. بسم الله الغفران الحليم. بسم الله إبراهيم خليل الله. بسم الله عما يصفون. بسم الله إسماعيل ذبيح الله. بسم الله القدوس السبوح. بسم الله موسى كليم الله. بسم الله رب الملائكة والروح. بسم الله داود خليفة الله. بسم الله الآلاء والنعماء. بسم الله عيسى روح الله. بسم الله الملك المقصود. بسم الله محمد رسول الله. بسم الله الدائم القائم. بسم الله القاضي الحاجات. بسم الله الوكيل الكفيل. بسم الله الكبير الأكبر. بسم الله الأول القديم. بسم الله العرش العظيم. بسم الله البرهان السلطان. بسم الله ربي الأعلى. بسم الله الرحمن الديان. بسم الله رب العرض والسماوات. بسم الله رب الأرض والسماوات. بسم الله الشافي الكافي. بسم الله المخلوقات. بسم الله العليم العلام. بسم الله الليل والنهار. بسم الله القوي الوفي. بسم الله الملك والملكوت. بسم الله الصمد المعبود. بسم الله عزة والعزمة. بسم الله ذي الحيبة والقدرة. بسم الله الفاضل الشكور. بسم الله ذي الكبرياء والجبروت. بسم الله الغني القديم. بسم الله العالم الغيب. بسم الله ذي الجلال المبين. بسم الله الحكيم القديم. بسم الله الخالص المخلص. بسم الله العلام السلام. بسم الله الصادق الوعد. بسم الله الملك النصير. بسم الله الحق المبين. بسم الله القريب الحسنات. بسم الله ذي القوة المتين. بسم الله الولي الحسنات. بسم الله العلام الغيوب. بسم الله الغني. بسم الله الغني المعجز. بسم الله الحي الذي لا يموت.
يا كريم يا كريم يا حكيم يا قديم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا مبيد ودود يا ودود يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا حنان يا منان يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا عالم يا حاكم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا بعيد يا قريب يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا حكيم يا قديم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا نفاح يا مرتاح يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا جليل يا جميل يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا طاهر يا مطهر يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا مفتح الأبواب يا كريم يا كريم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تزهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة محمد ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله يا رحمن سبحان الخالق الرزاق يا غني يا مغني سبحان الخالق الرزاق يا هادي يا باكي سبحان الخالق
الخالق الرزاق لا إله إلا الله محمد رسول الله يا غفار يا قهار سبحان الخالق الرزاق يا ملك يا مالك سبحان الخالق الرزاق يا عزيز يا جبار سبحان الخالق الرزاق يا جمال يا جلال سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله محمد رسول الله يا خالق يا مصور سبحان الخالق الرزاق يا فتاح يا مرتاح سبحان الخالق الرزاق يا وهاب يا تواب سبحان الخالق الرزاق رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته فارزقني وعافني واكفني ما أهمني أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقضي عني ديني يا كريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا